السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال شمال الموقع www.exomaroc.com. الحصة اللي فايته شفنا ليسي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا سكوا سا سوليسيون دو طومبو. الوغ نشوفوا الديفينيسيون ديالو، علاش كيحتوي هاد السوليسيون دو طومبو، كيفاش كنشكلوه وكيفاش كنحسبوا البي اش ديالو. الوغ نشوفوا دابا كيفاش علاش كيحتوي هاد سوليسيون طومبو. ان سوليسيون طومبو اي ان ميلونج دو ان اسيد فيبل، واحد الميلونج ما بين اسيد فيبل اش اي سا باز كونجيكي ا موان. هادشي علاش كيحتوي واحد السوليسيون دو طومبو. اللي مهم في هاد السوليسيون دو طومبو وهي كيفاش حنا كنحضروا هاد السوليسيون دو طومبو. الوغ كيفاش كنحضروه؟ Par mélange de concentration voisine de un acide faible et de un sel de sa base conjuguée ديال داك l'acide faible. صافي acide faible et de un sel de base conjuguée. Alors نعطيو exemple. alors باش نحضروا واحد السوليسيون دو طومبو، alors اشنو كنديروا اكزاكتومون؟ كنضيفوا اول حاجه واحد الاسيد فيبل، اكزومبل اسيد فيبل CH3COOH. هذا كنعرفوا انه اسيد فيبل، سي بيان هذا اسيد فيبل. الوغ اي دو ان سيل دو سا باز كونجيكي ديالو. لي سيل ديال الباز كونجيكي ديال هذا هو كنحيدو اش كنحطو لي سيل ديالنا. الوغ اكزومبل هكا CH3 لي سيل كونجيكي هو او اش، كنحيدو اش كنحطو لي سيل ديالنا بحال ان ا، كنحطو ان هذا كنعرفوا انه سيل، هذا بلوس هذا موان كما كنا كنديرو في البارتي اللي فايته اللي مشى في الفيديو اللي فات ديال لي سيل ديال الاملاح، يجي باش يشوفهم هذا راه واحد الملح. صافي الوغ دابا هادشي باش كنشكلوا واحد سوليسيون دو طومبو. الوغ باش نعرفوا باش يتشكل هاد السوليسيون دو طومبو، واحد الرومارك ضروريه، خاص يكون ان ليسيل كيساوي الاسيد، التركيز ديال ليسيل تقريبا كيساوي الاسيد. هادشي غنشوفوه من بعد. الوغ نشوفوا او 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 نقدروا نصايبوه بحاجه اخرى باش بواحد الباز فيبل. اكزومبل باز فيبل، باز فيبل بحال ان اش 3 او اش، هذا واحد الباز فيبل، باز فيبل سي بيان، واحد الباز فيبل، باز فيبل زائد كنزيدو عليه واحد دو ان سيل دو سون اسيد كونجيغي ديالو. الا اسيد كونجيغي لا سيل ديال الاسيد كونجيغي ديالو هو كيما هذا، كنحيدو هنا او اش وكنحطو لي سيل ديالنا، يعني ان اش 4 بلاص هاد او اش هادي كنحطو واحد لي سيل بحال سي ال، يعني هذا واحد سيل، واحد هذا صافي واحد الملح، صافي الاملاح. الوغ دابا سي سامبل، عرفنا كيفاش كنحضروا هاد السوليسيون دو طومبو، وهذا هو اللي ضروري كيفاش كنحضروه. ثم كيفاش كنكالكوليو بي اش ديالو، سي سامبلومون بي اش كتساوي لنا بالنسبه لهاد الحاله الاولى هادي، صافي فينا اللي يكون عندنا اسيد فيبل، بي اش ديالها كتساوي بي كا ا زائد اللوغ ديال ليسيل، التركيز ديال ليسيل مقسوم على اسيد. هاد باش نلقاو هاد التركيز هو اللي مهم في هاد التمرين كامل. الوغ و بي اش هنايا، والحاله الثانيه وهو بي اش فاش كيكون عندنا هنا واحد الباز فيبل، بي اش كتساوي بي كا بي زائد اللوغ ديال ليسيل على باز بي كا بي، سي سامبل اسيد كا ا، سي سامبل. الوغ واحد الرومارك ضروريه باش نعرفوا انه هذا تكون لنا ليسيل، خاص يكون واحد الشرط ضروري، حيت نحسبوا بي اش حنايا خاصنا نلقاو ان ليسيل التركيز ديال هذا ديال، نديرو هنايا في المثال باش نفهمو مزيان. هنا راه ليسيل نحيدوها ونديرو نديرو ا موان، وهنا ا اش. المهم التركيز ديال ا موان كيساوي لنا التركيز ديال اش كيكون تقريبا كيساوي، يعني كيساوي واحد، يعني اللوغ د واحد كيساوي صفر. الوغ الا كان اللوغ د واحد كيساوي صفر، الوغ اكسيتيرا اننا كنعرفوا ان بي اش كتساوي لنا بي كا ا في هذه الحاله، يعني ان الوغ لا سوليسيون اي ان سوليسيون دو طومبو الا كانت هادو كيتساووا، التركيز ديال هادو كيتساووا، و بي اش كتساوي بي كا ا، كتفيريفي ان بي اش كتساوي بي كا ا، وكتكتب بالتالي اننا حصلنا على واحد سوليسيون دو طومبو. دابا ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزومبل غادي يكون طويل شوي، ولكن اكزاكتوم باش تفهموا مزيان. نخليكم تقراو ليكزومبل وخدموه، وتما نرجعو نخدموه ان شاء الله. نتمنى انكم قريتوا ليكزيرسيس ديالنا. الوغ هادو هما المراحل باش كنكوليو بي اش بالنسبه لواحد
اسيد بالنسبه لواحد اسيد طومبو. الوغ هادو هما المراحل بالنسبه لواحد سوليسيون طومبو عفوا. هادو هما المراحل الخمسه اللي غادي نطبقوا كما العاده كنديروا مراحل وكنطبقوهم هنا في واحد ليكزيرسيس صافي. الو اول حاجه اش نديرو نكالكوليو التركيز ديال اش اي لا سي صافي. ثاني حاجه نحطو دي سبيس اللي عندنا في المحلول. ثالث حاجه رياكسيون بوسيبل. رابع حاجه وهي المهمه وهي الرياكسيون برودومينو، يعني الرياكسيون اللي كتهمنا في المحلول هي اللي كتحددنا اموا و اش. هذا هو اللي مهم في هذا ليكزيرسيس. عندنا بي اش كتساوي لنا القيمه ديال كما العاده، لان هنايا غادي نخدموا بواحد الاسيد فيل ما نخدموش باز فيل. الو كالكولي بي اش دو ان سوليسيون. الوغ غادي نحسبوا بي اش ديال واحد سوليسيون اونترودوير. الوغ غنرسمو هنايا باش نعرفوا شنو كنديرو. اشنو غندير اونترودوير غنخوف هذا واحد 10 مليلتر سي بيان 10 مليلتر دو اسيد اسيتيك. اسيد اسيتيك سي سامبلومون سي اش 3 سي او او اش سي بيان. عطينا التركيز ديالو هو 14 سي بيان. الوغ غادي نخلطوه مع من مع واحد لاسيل. شكون هاد لاسيل هذا؟ اسيتات دو امونيوم. هذا واحد السيل هو سي اش 3 سي او او ان اش 4 سي بيان. هذا واحد لي سيل هذا كيما كنشوفو. الوغ شنو عاطينا في المعلومات؟ عاطينا 10 غرام. غنضيف واحد 10 غرام من هاد لي سيل هذا. الوغ في واحد الاناء، وهاد الاناء هذا عامر بالماء ضروري باش يتفاعل لنا في الماء اش دوزو. عطينا هنا اش دوزو القيمه ديالو هو 200 مليلتر سي تري بيان. اول حاجه قلنا كنكالكوليو التراكيز بجوج. شكون هاد التراكيز؟ يعني التراكيز ديال هاد اسيد اسيتيك مع هاد لي سيل اللي عندنا هنا سي بيان. الوغ كتبوا مرحله هنايا باش نديرو مرحله بمرحله. الوغ كتبان لكم تما الفوق سي بيان. نبقى شوي واحد هنايا. الوغ كالكولي هكا كدير البروف ليكزامبل. كالكولي التركيز ديال اش 3 سي او سي اش 3 سي اش 3 سي او او اش اسيد اسيتيك اي واحد لي سيل اللي عاطينا سي اش 3 سي او او ان اش 4 سي بيان. الوغ دابا غنشوفوا المعطيات باش نقدروا نحسبوا التركيز. نشوفوا المعطيات يعني اش من علاقه نقدروا نديروا. واش خاصنا نرسموا الجدول، واش خاصنا نديروا كذا، واش خاصنا نديروا. الوغ اول حاجه نشوفوا هاد اسيد اسيتيك. اسيد اسيتيك شنو عطينا؟ عطينا في الحجم البدئي ديالو ياك، عطينا التركيز البدئي ديالو سي بيان قبل ما نلوحوه في المحلول. حنا بغينا التركيز ديالو حيت حنا في المحلول في اش دوزو، وعطينا اش دوزو في سي بيان. الوغ نقدروا دابا نطبقوا ديك العلاقه ديال سي اللي بغيناها سي ا وهي سي بريم دو ا هي اللي بغيناها التركيز ديال هذا في المحلول فوا في توتال الحجم الكلي صافي كيساوي لنا سي ديال ا انيسيال راه عندنا فوا في انيسيال ا راه عندنا هي 10 سي بيان. في توتال شحال كتساوي لنا؟ في توتال عندنا شحال عندنا 200 مليلتر 200 مليلتر بلوس اش راه كاين واحد الحاجه نضيفوها هي 10 مليلتر 10 مليلتر كتساوي لنا 210 مليلتر سي بيان. دابا عندنا في توتال. الوغ يعني اننا عندنا جميع العناصر الا التركيز ديال هذا في الحاله فاش انه غادي يدير واحد الرياكسيون مع اش دوزو. الوغ هنايا يعني سي بريم دو ا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا سي ا في ا مقسوم على في توتال سي تري بيان. الوغ شحال كيساوي لنا التطبيق العددي؟ الوغ في توتال حسبناها كتساوي لنا 210 مليلتر. خاصنا نحولوها للتر يعني خاصنا نضربوها في 10 أس ناقص 3. راه كاين شحال من واحد ما كيضربش هاد الهادي في 10 أس ناقص 3 ما كيحولش. التحويل ضروري في الشيمي. الوحدات ركزوا عليها نتوما، ركزوا على الوحدات اللي خدمتو فيهم في التيدي لان الفلسفه كيعاود يكون الوحدات نيت اللي كاينين في التيدي
التحويل ديال واحد اللي كاين في التيتر، ما كيجيب شي حاجه من شي حاجه جديده. الوغ سي ا هو التركيز البدئي، شحال عندنا 14 سي بيان. في ا هو الحجم البدئي وهو 10، ولكن راه مليليتر خاصنا نحولوه نضربوه في 10 أس ناقص 3. يعني نقدروا نختزلوا ب 10 أس ناقص 3 هنايا، الوغ نقدروا نختزلوا ب 10 هنا وصفر هنا، غتبقى 14 على 21. الوغ هزو كالكولاتريس 14 مقسومه على 21 غتساوي لنا 0.67 0.67 مول. صافي حنا جبدنا التركيز الاول ديال هذا 0.67. الوغ كيفاش غنجبدو التركيز ديال CH3COONH4؟ اصلا بعدا خاصك تجبد التراكيز كاملين باش يجيك صافي. الوغ اول حاجه كيفاش غنجبدوها؟ الوغ نقدروا نجبدو التراكيز كاملين اللي كاينين في المحلول، نقدروا الا بغينا نجبدوهم غنشوف كيفاش نجبدوهم. الوغ شنو عندنا في الرياكسيون؟ اشنو غادي يوقع؟ هذا غادي يدير واحد الرياكسيون مع الماء، يعني هذا اسيد هذا لاسيل، هذا ماشي اسيد عفوا، هذا سيل CONH4 هذا درناه مع H12 سي بيان، كيكون رياكسيون توتال. ديما لي سيل في الماء كيكون رياكسيون توتال، هادشي قلناه في الدرس ديال لي سيل. الوغ اش كيوقع هذا؟ كيوقع واحد الانحلال، هذا راه كيوقع له واحد الانحلال كيتحل. الوغ هنايا نكتبوها هنايا كيوقع له واحد ديسوسياسيون دو سيل، كيوقع له واحد الانحلال. واش باللغه العربيه انحلال ولا انجيل؟ بحال هكا انحلال. الوغ يعني انه كيتفرق. هذا اش كيعطينا؟ CH3 COO ضروري موان بلس NH4 بلس سي بيان. هذا الا درستو في داك الدرس ديال لي سيل ضروري انكم تفهموه. دابا هنا كما كنعرفوا ان هذا سي اون اشنو هذا اي ان باز فيبل. باز هذا من الجي، الاصل ديالو من الجي. اش راه درناه؟ ان اش 4 هو باز، لان بلس حيت كيكون بلس كيكون باز، يعني ان اش او اش. هاد ان اش او اش كنعرفوا انه باز فيبل. صافي، يعني ان هذا هو الكونجيكي ديالو، يعني هذا انه اسيد كونجيكي فور سي بيان، يعني انه غادي يتفاعلنا مع الماء هذا. سي تري بيان. هادشي الا بغيت تفهمو مزيان الدرس ديال لي سيل غتفهم هادشي مزيان. يعني هذا في هاد الرياكسيون هذا غادي جبناه على الماء لانه قوي فور سي بيان. الوغ دابا نكملوا المحلول. هادي قلنا انه كاين كيوقع له واحد الانحلال. اشنو غادي يوقع له هنايا؟ الوغ غتعطينا سي بريم دو بي التركيز ديال هذا اللي بغينا. الوغ شحال كيساوي في المحلول؟ كيساوي لنا 0 الوغ هنايا 0 وهنا غادي يكون عندنا سي بي بريم لانها عندنا رياكسيون توتال. يعني من هنا كنستنتجوا ان التركيز ديال سي اش 3 سي او او موان التركيز ديال هذا كيساوي التركيز ديال هذا، لان عندنا سي بي كيساوي التركيز ديال ان اش 4 بلس كيساوي لنا التركيز ديال سي بي بريم اللي قلنا هنايا، وكيساوي لنا التركيز ديال سي اش 3 سي او او ان اش البدئيه هو سي بريم. صافي. الوغ كيفاش غنجبدو التركيز ديال هذا؟ الا جبنا التركيز ديال هذا صافي هاد الكونسونطراسيون اخرين صافي راه عندنا التركيز ديالو. الوغ كنشوفوا المعطيات اللي عطينا غرام، حيت يعطيك غرام ضروري تخدم ان ايكال ام على ام سي بيان، لا ماس على لا ماس مولار. اشنو عندك اخر؟ عندنا ام نقدروا نخدموا حيت يكون عندنا الغرام. اش قلنا نقدروا نخدموا ان على ام، يعني اجي لهنا لا ريلاسيون. اشنو كتساوي لنا سي بي بريم؟ اشنو كتساوي التركيز؟ سي في في اش كيساوي؟ سي في في سي بريم في في. واش في توتال في ديال المحلول كامل، في توتال كتساوي لنا ان نومبر دومون. صافي. الوغ يعني ان سي بي اشي مهم بزاف، لانه هذا هو باش كنخدم بالاول. الا غلطتي في التركيز وكذا صافي داكشي الاخر كاع بلا ما تحسب بي اش بلا غادي يكون شي غلط. الوغ ان كنديرو نجبدوه
ان كتساوي لنا ام لا ماس على لا ماس مولر. سي بيان، لا ماس راه عندنا، لا ماس مولر راه عندنا هادو كنحسبوا لا ماس مولر ديالنا. في توتال راه عندنا في توتال شحال كتساوي هذا ماس على في توتال فوا ام كبيره لا ماس مولر. الوغ دابا نحسبوا لا ماس مولر بوحدها. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هادشي كندير، هادشي سامبل، هادشي راه قريناه في الباك وكذا، هادشي ساهل بزاف. الوغ لا ماس مولر ديال سيل نكتبو سيل هكا باش بلاصه ما نكتبو هاد الجمله هاديك هكا نكتبو غير لي سي كيساوي لنا. غنبداو بالسي. شحال عندنا من السي؟ واحد جوج، عندنا جوج فوا اش. السي باش كنضربوه؟ راه هنايا هنا بحال هادو راه كيكون عاطيلك في الفرض، في ليكزام كيكون عاطيك هادوك لي دوني ديالك كيكون عاطيهم صافي. الوغ سي كنعرفو انه 12 بلوس نمشيو لاش، اش كنعرفوه واحد، 3 زيد لها 4، 3 زيد لها 4 هي 7، يعني 7 في واحد، زائد شكون اللي من بعد؟ سي درنا او جوج، يعني جوج من 16، هادي راه مشهورة، هادي جوج من 16. الوغ هادو كاع كاملين مشهورين. شكون اللي عندنا جديدة؟ هي هاد ان، هادي ان وحدة يعني 14 كتعطينا 14 في واحد هي 14. الوغ الا جبنا هنا الكالكولاتريس الوغ نشوفو شحال تعطينا. جوج في 4 12 هي 24 زائد 7 هي 31 زائد جوج فيها 16 زيد زائد 14 في واحد كتساوي لنا 77 غرام في المول بار موان لتر موان زيرو. صافي. احنا عندنا ام كبيره، عندنا ام صغيره، عندنا في توتال، يعني سي بي بريم شحال كتساوي؟ كنديرو التطبيق العددي. ام بالغرام ما كنقيسوهاش لان حنا خدامين بالغرام، مقسومه على هادي ما كنقيسوش الوحده ديالها، فوا في توتال. ضروري انك تحولها. عندنا 210، راه قلنا في توتال علاش 210؟ هاد 100 زيد لها 200 غتعطينا 210 فوا 10 أس ناقص 3 باش نحولوها للتر. ضروري نحولوها للتر. شحال كتساوي لنا؟ الوغ نخدمو الكالكولاتريس. 10 مقسومة على 77 في 200 و 10 في 10 أس ناقص 3 كتساوي لنا 0.62. 0.62 ضروري مول فوا لتر موان زيرو. الوغ دابا نكتبو المعطيات اللي لقينا هنايا. لقينا سي بريم دو ا شحال كيساوي؟ 0.67. لقينا سي بي كيساوي 0.62. الوغ حنا حسبنا التركيز على المحيط. الوغ هذه هي المرحله الاولى، هي كنحسبوا التركيز ديالنا. تقدر تجي اون ديريكتومون ني تجي طاق وتحطها، ولكن شي مره الا ما كانش صحيحه، الا ما تشكلناش لي سيل تقدر تحشرك. تقدر تجي تعوض اون ديريكت هنايا في بي اش، هنا دير 0.72 هنا تقريبا كيتساواو. اذا هذا واحد سوليسيون طون، ولكن خاصنا حنا نتاكدوا يعني ان خاصنا نخدموا داكشي بروفيسيونيل. الوغ ثاني حاجه وهما لي زيسبيس. الوغ هادو هما اول حاجه درنا فيهم. ثاني حاجه اش كديروا في ليكزام؟ كتحط له اللي عندك في المحلول، لي زيسبيس اللي عندنا في المحلول. حنا درنا هاد المحلول. شنو غادي يكون عندنا؟ شكون غادي يكون عندنا في لي زيسبيس؟ غادي يكون عندنا سي اش 3 سي او اش. علاش غادي يبقى لنا هاد المحلول؟ لان هذا شنو قلنا عليه؟ قلنا انه اسيد ماشي فيبل، يعني جوج اسهم، يعني غادي يبقى هذا غادي يبقى ما غاديش يختفي. يعني هاد سي اش 3 سي او اش غادي يبقى لنا في المحلول لانه رياكسيون ايكيليبر ليميتي. تمام، يعني غادي يبقى لنا في المحلول. اشنو اخر غادي يكون لنا في المحلول؟ غادي يكون لنا كيما هذا سي اش 3 سي او موان، هادي راه باينه. غتبقى عندنا ان اش 4 بلس، داكشي راه بينا. اش دوزو الماء حتى هو اش 3 او بلس، التفاعل الذاتي للماء او اش موان. ياك منين جبنا هاد اش 3 او بلس او اش موان؟ هو جوج اش دوزو. كنعرفو انه كيتفاعل في الماء، حيت يكون الماء كنديرو ديما
العلاقة ديالنا، يعني ها هو هذا عندنا هادي وهذا وعندنا الماء. صافي. الوغ حنا جبنا لي سبيس ديالنا. الوغ لو رياكسيون بوسيبل، حاولوا انا كتسبقوا، هذه هي الاولى وهذه هي الجوله باش يجيكم داكشي مزيان، باش ما تنساوش حتى لي سبيس. رياكسيون بوسيبل، شكون هما الرياكسيون بوسيبل اللي غادي يوقعوا في هذا المحلول هذا؟ الرياكسيون بوسيبل اللي غادي يوقعوا في هذا المحلول، اول حاجه هذا مع الماء، الاسيد مع الماء، CH3COOH بلس H2O، اش غادي يوقع له؟ CH3COO- بلس H3O بلس. هذا هو التفاعل الاول. اجي تقول لي هذا مع الماء، هذا مع الماء كيتفكك، فهمتي؟ الوغ كتبوا هنايا، ما كنكتبوش هنا في الرياكسيون غير باش نفهم لكم شنو غادي يوقع هنايا. الوغ نزيدو بعدا الماء كيتفاعل بوحدو H2O، ضروري هادي، الماء ديما كيتفاعل بوحدو H3O بلس OH-. الوغ دابا نمشيو لهذا، نمشيو للسيل. اشنو عندنا في السيل؟ CH3COONH4 ياك. سي تري بيان، كنقولوا انه توتال، حنا ماشي مهم عندنا واش توتال ولا لا في هاد الحاله هادي. CH3COO- مع NH4. اش قلنا هذا؟ قلنا هذا بلس وهذا موان، صافي. هذا بلس وهذا موان، اللي فيه البلس الاصل ديالو منجه واحد الباز، يعني NH4OH. سي بيان، كنعرفوا هذا بلا انه واحد حيت شوف البلس يعني اصل ديالو شنو؟ يعني باز، يعني باز. اشنو هذا باز؟ باز فيبل، يعني ان هذا العكس ديالو، يعني العكس ديالو هو اسيد، يعني هذا شنو؟ اسيد كونجيغي فور، يعني الا كان هذا فيبل كيكون فور، الا كان هذا فور كيكون فيبل. هادشي راه درنا في البارتي ديال ليسي، يعني هذا فور، صافي. قلنا ان هنا كيوقع واحد التفكك، ماشي كيوقع واحد الرياكسيون، كيوقع واحد التفكك، كيتفكك لنا. ولكن هذا اش كيدير؟ كيهجم على الماء، يعني الرياكسيون الثالثه يعني هي NH4 مع الماء. فهمتوا كيفاش؟ الوغ نتمنى انكم فهمتوا، راه الا مشيتو للدرس ديال الليسي غتفهموا هادشي اللي قلنا القوي ديما كيهجم على الفور، ديما كيهجم على الماء، يعني NH بلس 4 بلس H2O ديما كيهجم على الماء، كيتفاعل معاه، كيعطينا NH3 هاد المشهورة بلس H3O بلس. سي بي. الوغ ها هما 3 اللي عندنا، 3 ديال لي رياكسيون اللي عندنا بوسيبل. الوغ دابا هنا كيفاش غنشوفوا شكون هي لا رياكسيون برودومينو؟ رياكسيون برودومينو الوغ كنحسبوا، هادي مهمه بزاف. رياكسيون برودومينو الوغ نسميو هادي كا واحد، نحسبوا كا ديال هذا، وكا هادي عفوا كا ديال هذا، وكا دو ديال هذا. اللي كبير فيهم في هادو هو اللي كيهيمن على السوليسيون. هادشي راه درناه في الدياغرام دو برودومينو، سير راجعوا لو كور ديالكم. الوغ حنا راه عندنا في لي دوني، راه عطيتهم في لي دوني. الوغ هادو اشنو غتساوي لنا؟ بي كا واحد كتساوي لنا 10 اس ناقص 4.8، هذا مشهور 10 اس ناقص 14. عندنا بالنسبه لهذا عطينا 10 اس ناقص 2.8، هما كيعطيوهم في لي دوني، في الفرد كيعطيك التركيز ديال كا صافي. الوغ بلا ما تحفظوا، الوغ كنشوفوا شكون اللي صغيره شكون اللي كبيره. شكون اللي كبيره هنا؟ ناقص 9 ولا 14 ناقص 4. ناقص 4 هي كبيره، يعني كا كتقول له اون كا رياكسيون، كتبوا على رياكسيون بوسيبل. شوفوا الحاله الرابعه وهي الرياكسيون برودومينو. سي بيان، رياكسيون برودومينو. الوغ لو رياكسيون برودومينو اللي عندنا هما شحال؟ وهي كا واحد هي كبر من كا دو اللي كبر من كا او. سي بيان، يعني هذا هو رياكسيون برودومينو. يعني لي رياكسيون اللي نحتاجو هي هذه اللي تنخدمو، CH3 COOH بلس H2O. اش غتعطينا CH3 COO- بلس H3O بلس، وهذه هما اللي غادي يحددوا لنا A- و AH.
الوغ باش نحددوه ديما الجدول الوصفي ديالنا شحال هو التركيز ديال هذا سي اش 3 سي او او اش. راه حسبنا في الاول هو 0.67 يعني تي ايكال 0. هنا تي ايكال الوغ هنا تي هذا وافر. اشنو عندنا هنايا؟ هذا التركيز ديال سي اش سي اش سي اش 3 سي او او موان. سي اش 3 سي او موان حسبنا التركيز ديالو. راه حسبنا التركيز ديالو لقينا كيساوي التركيز ديال لي سيل وكيساوي التركيز ديال ان ا. كيساوي هاد التركيز كيساوي هاد التركيز وكيساوي التركيز ديال لي سيل. راه شفناها في الباسيفيت غيشوفوا هاد القوا. الوغ لقينا كتساوي 0.62. هذا زيرو في الديبار. الوغ شنو كيوقع هنايا؟ في واحد ديكيليبر كتزيد كتنقص واحد اكس بالنسبه لهذا 1.7 كتنقص له واحد الاكس وهذا كتزيد له واحد الاكس 0.72 بلس اكس وهنا كتعطينا واحد الاكس. سي سامبلومون. الوغ هنا واحد الحاجه مهمه بزاف، واش كتنيغليجا هاد اكس ولا لا؟ فوقاش كتنيغليجا؟ الا كان ك كبيره يعني انها كتنيغليجا غنفهموها. الوغ شنو عندنا؟ قلنا ا ك ا 1 كتساوي 10 أس ناقص 4.8. الوغ كما كنشوفوا ان 10 أس ناقص 4.8 كبيره عليها واحد يعني ان ك ا واحد. حنا كنخدمين في ك ا واحد صغيره بزاف. الا كانت صغيره بزاف اش كيعني؟ ك ا صغيره الكونسونطراسيون صغيره يعني ان التركيز ديال هذا كيكون بطيء. رياكسيون ديال هذا كيكون بطيء بزاف كيكون بطيء. يعني هاد اكس هذا اللي كتنقص كتكون قليله نيغليجا صافي. يعني ان 0.67 ناقص اكس تقريبا كتساوي لنا 0.67 صافي. نفس الحاجه بالنسبه لهذا اشنو كيتشكل لنا هنا؟ واحد شويه ديال اكس يعني انه 0.62 زائد اكس كتساوي لنا تقريبا 0.62. وهادو هما اللي بغينا. الا لقيتي التركيز ديال هذا والتركيز ديال هذا كتحط بي اش كتساوي لنا بي كا ا زائد لوغ ديال 0.62 اللي لقينا هنايا مقسومة على 0.67. كما كنشوفوا ان هذيك تقريبا كتساوي هذه يعني هذه كتساوي 1 يعني ان بي اش تقريبا كتساوي لنا بي كا ا. دونك حيت ان بي اش كتساوي لنا تقريبا بي كا ا يعني ان solution est une solution de tempo. C'est bien. de pH كتساوي لنا بي كا. نتمنى انكم فهمتوا هادشي مزيان. شي سامبل خاص غير التركيز. اشنو كنديرو؟ كنديرو كنحسبو كالكولي هاد التركيز ديال هذا تما كنحطو لي سبيس ديالنا كنحطو لي رياكسيون بوسيبل ديالنا كنحطو رياكسيون برودومينو هي اللي عندها كا ا كبيره كنحسبو كنهزو هاد الرياكسيون هذا هو اللي كنحسبو له التركيز ديالو. التركيز ديال هذا والتركيز ديال هذا في تي فينال. هاد تي فينال هو اللي كيحددنا ما يسمى بهادو اللي هنايا كنحطوهم هنا التركيز. علاش قلنا ان هذا نيغليجاو؟ لان كا ا صغيره بزاف يعني ان التفاعل كيكون قليل يعني ان انتاج الاكس كيكون قليل وفقدان الاكس كيكون قليل يعني نيغليجا يعني كتبقى القيمه ديالها. دونك بي اش كتساوي بي كا ا زائد لوغ ديال 10 التركيز ديال هذا. الوغ بي اش كتساوي لنا بي كا ا كتساوي لنا سوليسيون دو ان سوليسيون دو طومبو يعني ان هاد السوليسيون كنستنتجو انه سوليسيون دو طومبو كتحطها له في الفينال كتقول له ان سوليسيون اي ان سوليسيون دو طومبو لان بي اش كتساوي لنا بي كا ا. نتمنى لكم حظ الموفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للشيمي.